لا ترجع لي 500. لا شو اسوي، اروح انت رجال غريب. لا بيها شي، شو ما بيها، انا بنت عشاير. اولا انت انسان ما تستحي، من درت وجهك وقلت على الكروه هذا الشيء عيب، هذا مو منطق. يعني عيب؟ اي عيب، وقفت هاي حركتك. من تتجاوزين عيب لو مو عيب؟ هاي الحركة عيب. تعرفينه؟ توقف السيارة. العيب واصل يمكم انتم؟ لا اجرنا له تاكسي وديناه الك. روح روح. والله لساني مو زفر، انت ما تستحي. ما يقول اني سيارتي مكسرة وديك للمستشفى. دعم الله عمو، يلا فدوه فدوه. على وش يسجل دعوه؟